السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة صلاتي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا flan ولا crème caramel. بقاو معايا نشوفوا المقادير والطريقة ديال التحضير. عندي هنايا 150 غرام ديال السكر. هاد السكر هذا غادي نعدل به كراميل. عندي 10 ديال البيضات، بيضات كبارين. عندي 300 غرام ديال الحليب بودره. عندي لتر لاروب ديال الحليب 700 مليلتر. وعندي الحليب مركز محلى علبة فيها 390 ديال الغرام. نوريها لكم، هي كتجي فيها 397 غرام حسب 400 غرام. وعندي 150 غرام ديال السكر كاس ديال العنبه، ومغروفه كبيرة ديال الفانيلا. اول حاجة اللي غادي نبدا بها، غادي نبدا نعدل الكراميل. في طنجره غادي نكب السكر، غادي نشعل عليه الغاز وما نحركوش شي مرة حتى نشوفو بدا كيذوب. صافي بارك عليه، تما كي بوحديتو كي ما تحركوش شي مرة. دابا غادي نبدا ندورو على الجوانب. صافي ونخليه على جهة. السكر بغيتو تزيدو زيدو. المهم انا عندي هنايا 150 غرام، الثمن ديال الكاس، العبار ديال الكاس ديال العنب. بغيتو تعملو كثر عملو كثر. عندي vanille، واذا كانت عندكم vanille liquide حتى هي استعملوها. غادي نخلط هادو بهاد الخلاط bras mixeur. واذا بغيتو تخلطوا بالخلاط اخر بالغرف ديال اللي كتعملوا فيه فروطه اللي كطحنوا فيه العصير، حتى هذاك مزيان يسهل لكم. صافي دابا غادي نزيد الحليب مركز محلى، غادي نزيد الحليب بودره، غادي نزيد كلشي في مرة واحدة. نزيد الحليب انا قلت لكم الحليب اللي عندي هنايا، عندي لتر لاروب 700 مليلتر. ونخلط هادشي كامل مع بعضه. صافي دابا غادي نصفيه من الاحسن باش حتى اذا كان باقي فيه ديك الكواور ديال الحليب يتصفوا. ولا بعض النومات كيبقاو ديك الخيوط ديال البيضات حتى هما. عرفتي شنو بقى؟ فران عندي مسخن على 180 درجه، مسخن من فوقي ومن تحت. غادي نطفيلو من فوقي، غنخليه مشعول غير من تحت. غادي نخليه في الفران يطيب بين ساعة وربع حتى ساعة ونص، ودائما كيبقى على حسب الفران ديالكم. المهم غيطيب وديك الساعة نرجع عندكم. انا ندخلو في هاد الطنجره، الطنجره هادي ما كنحتاجهاش شي. المهم كخصها تكون الطنجره مشدوده، المهم ال moule يكون مشدود من تحت. عندي هاد الصينية غادي نعملها وسط منه، نطيبو bain-marie. غادي نكب فيها الماء، نكب الماء هنايا. صافي هي غادي تطيب ورجعنا عندكم. صافي خرجت الطنجره هادي من الفران وخليتها تبرد واحد شوية. ضروري تخليوها تبرد، خليتها بردت واحد شوية وعاد ديك الساعة خليوها تبرد بين جوج سوايع الفوق. بسم الله. شنو انا ما قطرتهاش من ديك السكر الكراميل. نقطعو شوفوا كيفاش كيجي. بسم الله. كيجي على هذا الشكل هذا. كيجي هذا غير شنو، خليوه يطيب مزيان. بحال دابا انا طيبته ساعة ونص، ساعة و30 دقيقة. شني الغاز محاني مرة، وملي يطيب لكم ما تخرجوش في ديك الساعة من هذه الفران، خليوه في وسط الفران وحلو الفران. الفران يكون عندكم محلول هو باقي داخل حتى من بعد عاد خرجوه. كيجي هيدا. كيجي هيدا. شنو البيضات؟ انا قلت لكم بيضات، واذا كان عندكم بيضات كبارين عملوا 10، واذا كانوا عندكم بيضات صغارين عملوا 12. هي هذه الوصفة ديالنا ديال اليوم، كنتمنى تعجبكم ونتلاقاو ان شاء الله فيديو اللي ماجي. مع السلامة.